سلامات يا جيش وجوه الخير، ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير وفي صحة جيدة، ان شاء الله تكون اموركم كلها طيبة. نتمنى نقول لكم مسيتكم بالفرح، نتمنى نكون مسيتكم بالسعادة. اما من بعد الشيء اللي شفناه في سوريا في تركيا ما عاد تحس عنا فرح في داخلنا بكل صراحة. معناها اي انسان عنده ضمير وعنده احساس ما نتصورش انه يحس بالفرحة ولا مازالت عنده فرحة ولا مازالت عنده حاجة هيك. الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على ما عطاه، الحمد لله ربي. اليوم في مدنين عطانا مطرة سمحة، عطانا غيث نافع ان شاء الله شافي، ان شاء الله يكون كالاخر نافع للارض ولا العباد والبلاد، ان شاء الله للناس الكل. باهي juste بلاهي باش نحكي في حاجة هكا صغيرة بركة. كنت نقول لكم كنت باش نحكي معاكم في حاجة. فما عباد بعثوا لي ميساجات ال page officielle في يوميات زوز اخواتي المدنين، قالوا لي عندك نهارين تهبطي شنو صاير في تركيا شنو في سوريا، فهمنا اللي الوضع مأساوي وكل شيء. إيه ما نرجعوا لحياتنا العادية. انا واحدة من الناس كمروه من هنا من بلاصتي هذه اقسم بالله ماني نجم نرجع عادية، خاطر الشيء اللي صاير ماهوش عادي. راهو زلزال ما بلعش شجرة ولا شجرتين، راه ولا طيح مبنى ولا مبني، راهو ملايين ضحايا، راهو الافات المباني اللي تحت، راهم الصغار اللي يجبدوا فيهم، راهو شيء يرعب، شيء يرعب. تعرف شو معناه شيء يرعب؟ شيء يرعب معناه يسيسوا في دياتهم في رجليهم في روسهم باش ما تطرى لهم حتى شيء. راهو زلزال، راهي مش زلزال، هذا زلزال معناها درس صغير، راهو بعيد غادي ان شاء الله، بعيد الشر عن الناس الكل يا ربي، يا ربي ان شاء الله تتلطف فينا، يا ربي ان شاء الله تتلطف فينا يا ربي. راهو مباني، الافات المباني وطاحت، راهو عائلاته تدمرت، راهي عائلاته تردمت. تصوروا عباد كانت راقده لاباس عليها تطف تطيح تلقى روحها تحت لوطا عادي. هذا شيء عادي نتعدوه كأنه ما صاير حتى شيء، كأنه اللي ماتت وشواشة ولا ناموسة ولا. راهو عباد، راهو أطفال، راهو أكباد ناس راهي طاحت وميتة، راهي بدون تعليق. أنا بالنسبة لي أنا بدون تعليق. كان أنتو سويتوا لكم نفسكم تنجموا تضحكوا وتفرحوا كل شيء عادي، أموركم حاجة تعنيكم. أما أنا كشخصي كمروة أقسم بالله ما فما حاجة غصة هكا لداخل داخل. أنا راهو الإحساس والضمير مهم، مش مؤمنين مسلمين مش مسلمين، حاجة أنا ما تعنينيش. أنا يعنيني إنسان يبداش بوذي، إنسان في نهاية الأمر هو خلقة ربي معناه، وكنا خلقة ربي. انتم مجرد شفتوه بربي هيك التصوير، هيك الكتوس اللي يتغمر في الكلب معناه يواسوا في بعضهم، لي ها بكمة بكمة لا تتكلم لحتى شيء، يواسوا في بعضهم. فما بالك عباد سبحان الله معناه عادي جدا نضحكوا نفرحوا، عبارة اللي ماتوا قال الاخر ما نعرفوهمش، حتى وكان ما نعرفوهمش هم مسلمين، هم من ملة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هم أحباب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شو تحبوا معناه؟ دي هي الدنيا خايبة، دي هي الدنيا فاهمة، دي هي الدنيا قال الاخر ما تسوى حتى شيء. على الأقل بقالنا هذا الضمير شوية والإحساس هذا شوية نحسوا بيه، نحسوا بيه قال الآخر، نتعاطفوا حتى كان من بعاد علينا، نرفعوا يدينا في الإيمان. الدعاء عنا الدعاء، يا ربي تصبرهم، يا ربي تقويهم، يا ربي يا ربي تبلي وتعين، يا ربي يا ربي يا ربي. ما نطلبوه كان هو، ما عندنا حتى حل في الدنيا هذه كان ربي، كان ربي، ما عندناش يا اخي فما حاجة، فما حد اخر نطلبوه ونتوكلوا عليه، حتى حد كان ربي سبحانه وتعالى. donc نطلبوا لهم الدعاء والفرج، ورانا حتى كان بعاد عليهم قلوبنا معاهم. راهو والله ما نجموا نفرحوا، ما نجموا معناها نضحكوا كل شيء، كما نحسوا العباد الكل قال الاخر حتى فرحانة شوية حتى هيك.